بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته रबीउल अव्वल का मुजर्रब अमल रिज़्क़ में बरकत के लिए और पैसों की बारिश के लिए ये दुआ और तिलावत ज़रूर सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्तगीथ फ़ाग़िथनी वअलैक तवक्कलतु फ़अक्फ़िनी या काफ़ी इक्फ़िनिल मुहिम्मात मिन अम्रिद दुनिया वल आखिरा वया रहमान दुनिया वल आखिरत वया रहीमहुमा अना अब्दुक बिबाबिक फ़क़ीरुक बिबाबिक साइलुक बिबाबिक ज़लीलुक बिबाबिक असीरुक बिबाबिक ज़ईफ़ुक बिबाबिक मिस्कीनुक बिबाबिक ज़ईफ़ुक बिबाबिक या रब्बल आलमीन अत्तालिहु बिबाबिक या ग़ियाथुल मुस्तगीसीन महमूक बिबाबिक या काशिफ कुर्बकल मकरूबीन आसीक बिबाबिक या तालिबल बारीन المقر ببابك يا أرحم الراحمين الخاطئ ببابك يا غافر المذنبين المعترف ببابك يا رب العالمين الظالم ببابك يا مأمل الطالبين المسيء ببابك البائس ببابك الخاشع ببابك ارحمني يا مولاي أنت الغافر وأنا المسيء وهل يرحم المسيء إلا الغافر مولاي أنت الرب وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا الرب مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي مولاي أنت الكريم مولاي أنت الرزاق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وأنت الغفور وأنا المذنب أنت القوي وأنا الضعيف إلهي الأمان في ظلمة القبور وضيقها إلهي الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتهما إلهي الأمان عند وحشة القبور وضعتها إلهي الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة إلهي الأمان يوم ينفخ في صور فصعق من في السماوات ومن في الأرض في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله
إلهي الأمان الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها. إلهي الأمان الأمان يوم يشقق السماء بالغمام. إلهي الأمان الأمان يوم تنطوي السماء كطي السجل للكتب. إلهي الأمان الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. إلهي الأمان الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إلهي الأمان الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي الأمان الأمان يوم ينادي المنادي من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخائفون. أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم إن ترحمني فأنت أحل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين. صدقت يا رب العالمين.